بسم الله، السلام عليكم. كي دايرين ولادي؟ لاباس عليكم؟ الحمد لله. اليوم غادي نديرو وصفة نتاع الكحة أو السعال. الكحة. ونديرو الزعتر، هاني دقيته هنا. ها هو الزعتر، اللي ما يعرفش الزعتر ها هو الزعتر، اللي ما يعرفش الزعتر هذا هو الزعتر. عند العشابين كاين، راه ينباع. نديرو كاس حليب دافي، ونديرو مغرف نتاع زعتر في وسط الحليب. خلطوه مليح مليح هكا، خلطوها مليح. ويشربها المريض اللي فيه الكحة في الليل ويرقد. ها هي وين يشربها ويرقد مدة 3 أيام تبان له النتيجة. وهو يشربها على سيمانة. ويشربوها الكبار، ما تعطوهاش للبز الصغار صغيرين، ما تعطوها لهمش. من 6 سنين وطلع عطيهم ما يقدن هكا نتاع صحاب 6 سنين، غير نص مغيرفة هكا ولا ربع المغرف. ولا الصغيرين ما تعطوهمش من 6 سنين وطلع. قدش هذا الزعتر حار وشوية. وهذه نديروها بالحصل الحر. ها هو الحصل الحر، اللي ما يعرفش الحصل الحر، ها الحصل الحر نتاع الشهدة. ها هو، ماشي داك الحصل تاع القوطي ولا الحصل، ها هو، ولا الحصل اللي طيبوه على الغاز، طيبوه بالسكر. لا، هذا ها هو الحصل الحر نتاع الشهدة. يديروها، ها هو وين هنا، نديرو هنايا. هذه وصفة مجربة، درناها المول وريح عليها. ها هو، هاي هاي هكا. ياكل مغرف اللي يديرها مغرف كيما هاك ويرقد عليها. هاي للكبار، هذه هي. وهذا الحصن الحر، ها هو وين الحصن الحر تاع الشهدة. ها هو، ها هاي. والله يجيب لكم الشفاء وليداتي، والله يشافيكم ويعافيكم ويبعد عليكم الأمراض. وهذا يدفي الصدر، يشافيكم ويعافيكم ويبعد عليكم المصايب، ويبعد عليكم هذه الكحة وهذا المرض وهذه لاغريب، وهذه إن شاء الله تكونوا غير بخير. وبقوا على خير وليداتي، وتهلوا فينا، ديروا لنا جيم وديروا لنا كومونت.